هلو السلام عليكم، اهلا بيكم في حلقه جديده من فوناتكس بايتس. النهارده معانا صوت التي اتش، صوت سهل الى حد ما، معروف، ولكن بيحصل فيه لخبطه كتيره جدا. تعالوا نشوف بيتنطق ازاي ونتمرن مع بعض عليه. التي اتش بتتنطق بصوتين مختلفين اللي هما ذا وثا. واحده فيهم فويس بتحس فيها فايبريشن اللي هي ذا، واحده ثانيه بتبقى فويسلس بنسميها وما بيبقاش هنا فيه فايبريشن زي ثا. الصوت بيتنطق ازاي؟ ركز معايا. بنطلع لساننا، اول طرف لساننا ما بين سننا، وبنبتدي نعمل الصوت ده. ردد معايا: ذا ثا. حلو جدا. تعالى نشوف بعض الكلمات ونبتدي نردد مع بعض. voiced th. this those there. طبعا بتتاكد ان في كل مره بيبقى فيه فايبريشن موجود هنا. voiceless th. think through thermometer threat. طيب تعالى نشوف بعض الجمل ونبتدي نردد مع بعض. Her 33rd birthday is on the 3rd Thursday of this month. One more time. Her 33rd birthday is on the 3rd Thursday of this month. Those three things are worth thousands of dollars. Those three things are worth thousands of dollars. I thought a thought, but the thought I thought wasn't the thought I thought I thought. I thought a thought, but the thought I thought wasn't the thought I thought I thought. طبعا تحس ان الجمله مالهاش معنى، ليها معنى. حاول تفهم معناها وقول لنا تحت في الكومنتس معناها ايه. شكرا، يا رب تكونوا استفدتوا حاجه. ميعادنا ان شاء الله الثلاث الجاي الساعه 10 عشان الحلقه الجديده. يلا سلام عليكم.